افتضح أمر قابض بريد بولاية البيض غربي الجزائر بعد أن كان على حين غفلة من الزبائن يقوم باختلاسات من حساباتهم، ووصلت قيمتها الإجمالية إلى 6 مليارات سنتيم بالعملة الجزائرية، ما يعادل 450 ألف دولار. وأعلنت مصالح أمن ولاية البيض أن الفرقة الاقتصادية والمالية التابعة للمصلحة الولائية للشرطة القضائية أوقفت قابض البريد المعني وحولته للقضاء. وبحسب المصدر ذاته، فقد تفجرت القضية إثر تقدم إحدى المواطنات إلى أحد مراكز البريد المتواجدة بمدينة البيض لتفقد رصيدها عبر حساب دفتر التوفير ببريد الجزائر والمقدر ب 400 مليون سنتيم، لتتفاجأ بخلوه من أي رصيد مالي. وإثر التحقيقات التي تمت بأمر من النيابة، تم اكتشاف أن القابض الرئيسي لذات المركز البريدي يقوم بعمليات غير قانونية في الحسابات البريدية للزبائن بغير علمهم، تمثلت في استخراج ودفع مبالغ مالية جد معتبرة من حسابات الضحايا، وذلك باستغلاله لبطاقات التصديق والأختام الخاصة. وبينت التحقيقات أن المشتبه فيه كان يقوم بإخفاء دفاتر التوفير والاحتياط الحقيقية للزبائن واستبدالها بدفاتر أخرى غير مفعلة على مستوى النظام الآلي للبريد، مع إيهامهم بأرصدة غير حقيقية. وقد انطلع على ذلك على 44 ضحية بمبلغ إجمالي مختلس قدره بأكثر من 60 مليون دينار. وبعد استيفاء الإجراءات القانونية، أحيل المشتبه فيه رفقة 4 آخرين على القضاء بتهمة التزوير واستعمال المزور في وثائق مصرفية واختلاس أموال خاصة وإساءة استغلال الوظيفة والمنصب عمدا على نحو يخرق القوانين والتنظيمات، والإهمال المؤدي إلى اختلاس أموال خاصة والمساس بأنظمة المعالجة الآلية للمعطيات والنصب والاحتيال. وقد صدر أمر بإيداع المشتبه فيه الرئيسي الحبس المؤقت، ووضع ال4 الآخرين تحت الرقابة القضائية، فيما بقي 2 آخرين في حالة فرار في انتظار محاكمته التي يواجه فيها أحكاما تصل إلى 20 سنة نافذة.